بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله جميل. لا اله الا الله والله اكبر. لا اله الا الله والله اكبر. والله لا إله إلا لا اله الا الله. والله أكبر اكبر. ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. ما شاء الله. لا إله إلا الله. أحسست عليك يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. كأنه ما شاء الله. أن رآه استغنى. كده كده. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت الذي
نعيده مرة أخرى يا شيخ. إن شاء الله. ألم يعلم بأن الله ما شاء الله. ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله